فترة 20 سنة وأكثر. الموقف الإيراني يستمد قوته، إيران تستمد قوتها من خلال العراق ومن خلال يعني مو العكس؟ لا طبعا، لا بالتأكيد، بس إحنا مثلا يعني مشتركات أخرى لا، هذه إلها بحث آخر ولها تفاصيل أخرى.